تستطيع مثلا أن تقلع عن عادة سيئة حملتها معك منذ سنين ثم جاهدت نفسك وتركتها خلفك. هذا إنجاز غير محسوس، غيرك لا يراه فضلا عن أن يقدره، لكن أثره عليك وعلى مسيرتك في الإنجاز عظيم، ويتجلى فيه حقيقة الإنجاز. والإنجاز لا يقاس أيضا بالكثرة. النبي صلى الله عليه وسلم سئل: أي الأعمال أحب إلى الله؟ قال: أدومها وإن قل. هي قليلة لكنها مستمرة. النظرة المادية إلى مفهوم الإنجاز اقتحمت علينا الحياة المعرفية دون أن نشعر، فأصبح بعضنا يلهث وراء إنجازات ولو كانت عابرة. إنجاز مادي على حساب فشل أخلاقي، إنجازات يكسب فيها الجماهير ويخسر فيها نفسه وقيمه. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا؟ الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون